فكرت قبل كده تغيّر حياتك؟ طب لو جات لك الفرصة هتغيّرها والّا لأ؟ ده اللي حصل مع تسنيم لمّا قررت تغيّر حياتها وعاشت قصص وحكايات، والنهارده هنعيش معاها قصة جديدة. وما تنسوش لو القصة عجبتكم فرحوني باللايك والكومنت واشتركوا في القناة وفعلوا زرار الجرس علشان يوصلكم كل القصص اللي جاية. ويلا بسرعة ندخل على قصتنا ونشوف فيها ايه النهاردة. يلا أنا مستعدة أعيش قصتي للنهاردة. وبعد ما قالت كده لقيت تسنيم نفسها في مكان مختلف تماما. ايه هتفضلي تبصيله كده كتير؟ ايه اللي بتقوليه ده يا فريدة؟ أنا ما ببصش على حد. على فريدة برضو؟ أيوة يا فريدة ببص عليه. عايزة إيه انت دلوقتي؟ مش هتستفادي حاجة لما تعلقي نفسك بحبال دايبة. أنا عارفة، لكن عمر الحب ما كان بإيدينا يا فريدة. أنا عارفة يا تسنيم، لكن انتم بعاد عن بعض جدا، وانت كده بتعلقي نفسك بوهم. انا عارفة، لكن حقيقي مش عارفة ابعد، ومش عارفة ابطل افكر فيه. ربنا يهونها يا رب على قلبك يا تسنيم. يا رب يا فريدة يا رب. انا هروح بقى، خلصت الشغل اللي ورايا. يا تسنيم بنت في اول العشرينات، هي البنت الكبيرة لخمس اخوات غيرها، بتكمل تعليمها بجانب ان هي بتشتغل. ايوه شغلها الاولوية علشان تساعد مامتها في المصاريف بعد وفاة باباها. ذكية وملامحها حلوة، بتحب زمايلها في الشغل، أو بمعنى أوضح ابن صاحب الشغل. وأول ما تسنيم رجعت من الشغل لقيت أخوها الأصغر منها بيجري عليها ويقول لها: ايه يا تسنيم، انتي كنت فين واتأخرتي كل ده ليه؟ ايه يا محمد، ما انا كنت في الشغل، هكون فين يعني؟ طب انا كنت عايز فلوس. من عينيا يا محمد حاضر، لكن قولي انت عايز الفلوس ليه؟ عايز اخد درس في السنتر. وفي الوقت ده كانت دخلت مامتهم ليهم. دروس ايه يا محمد؟ ما تذاكر زي الباقي، هو مصاريف وخلاص يعني؟ دي هي مادة واحدة بس يا ماما والله. خلاص يا ماما حاضر يا محمد، هبقى اسيب لك فلوس. مفيش غيرك بس يا سيمو، ربنا يخليكي ليا يا رب. وبعد كده محمد أخوها خرج، ووقفت مامتها قدامها وقالت لها: يا تسنيم يا بنتي، ما ينفعش دلعك لاخواتك ده. سيبيهم يا ماما يعيشوا سنهم، مش كفاية أبوهم سابهم وهم صغيرين؟ كمان احنا هنبقى عليهم؟ بس يا بنتي ده مرتبك بيكفي بالعافية. لا، ما أنا هحاول كده أشوف شيفت أو شغل تاني مع الشغل اللي أنا بعمله يا ماما. ربنا يعينك يا رب يا تسنيم ويقويك يا رب يا ماما، ادعيلي بس انتي. وبعد كده تسنيم دخلت علشان تلحق تذاكر لأن امتحاناتها كانت خلاص قربت. لقيت صاحبتها بتتصل بيها. ألو، أيوة يا فريدة. أيوة يا تسنيم، عاملة ايه؟ شفتي صورة باشمهندس مهاب؟ لا، دي فين ديت؟ ما شفتهاش. دي نزلت على جروب الشركة بيباركوله علشان خطب. ايه خطب؟ انتي بتتكلمي بجد؟ ايوه يا تسنيم، زي ما بقولك كده. عرفتي ليه كنت بقولك ما تعلقيش نفسك بوهم؟ لا لا لا، ما انا خلاص كنت اصلا بطلت افكر فيه. طب معلش يا فريدة، انا هقفل معاكي علشان عندي مذاكرة بس. ماشي يا حبيبتي، خلي بالك من نفسك بس. وبعد ما تسنيم قفلت مع فريدة صاحبتها، يعني يا رب ما فيش حاجة كده تيجي معايا عدلة، ابويا يموت بدري وانا اللي اشيل مسؤولية اخواتي، وكمان ابقى ماشية في التعليم بالعافية، والبني آدم الوحيد اللي حبيته يا رب ما يكونش ليا ويكون لحد غيري. ليه كده بس يا رب؟ ليه؟ وفضلت تسنيم على الوضع ده طول الليل، قاعدة تفكر هي ايه ذنبها في الحياة، وفضلت تلوم نفسها ان هي اصلا حبت مهاب ده من الاول، لحد ما لقيت المنبه بتاعها بيصحيها تاني يوم الصبح. هي اصلا ما كانتش نامت علشان تلحق تروح شغلها. وفي الشغل كان الكل قاعد يبارك لباشمهندس مهاب على الخطوبة بتاعته، وهي فكرت ولقيت نفسها بتقوله: ألف مبروك يا باشمهندس مهاب. هو أنا بس بمناسبة الخبر السعيد ده كنت عايزة أطلب من حضرتك أجازة. أجازة؟ ليه يا تسنيم؟ هو في حد مزعلك هنا؟ لا، بس أصل عندي امتحانات ولسه مخلصتش المنهج وكده، وأنا عايزة أتخرج بقى علشان أخد الشهادة. بس يا تسنيم احنا منقدرش على بعادك، وشغلك مهم أوي أوي لينا يعني، وما ينفعش ما نشوفكيش كل يوم. معلش يا تسنيم، أنا ممكن بس أخليكي تمشي نص يوم علشان تلحقي تذاكري، أكتر من كده أنا مش هقدر أعمل. تمام يا باشمهندس، اللي تشوفه. ايه يا تسنيم اللي انت بتقوليه ده؟ اجازة؟ اجازة ايه وليه اصلا؟
بيني وبينك يا فريدة، أنا كنت هدور على شغل تاني، بس أنا عم محتاجة فعلا الأجازة دي علشان أبعد عن هنا والمكان، وعلشان ما أفكرش فيه تاني. إزاي بس يا تسنيم بتقولي كده وانتي أصلا المرتب هنا بيساعدك بالعافية؟ هتسيبي الشغل؟ وإمتى هنلاقي شغل أصلا تاني؟ الناس بتلاقي الشغل بالعافية يا تسنيم. اعقلي. ما خلاص اهو، باشمهندس مهاب مرضيش، ربنا معايا بقى، هعمل ايه؟ بس انتي ما اخدتيش بالك من حاجة؟ لا، ما اخدتش بالي في ايه. ما اخدتيش بالك وهو بيقولك ان احنا ما نقدرش نستغنى عنك ونشوفك كل يوم؟ سيبك من ده. عارفة، انا عرفتلك مين العروسة اللي هياخدها. ديت اصلا بنت صاحب الشركة المنافسة لشركتنا، يعني اصلا في الاخر جواز مصالح. حتى لو اللي بتقوليه ده صح يا فريدة، انا ما اقبلش عن نفسي ان انا اكون على الهامش او مش عارفة انا بعمل ايه. وفي الاخر هما شبه بعض ولازم يتجوزوا بعض، امال هيتجوزني انا يا فريدة؟ انت كان معاكي حق، انا بعلق نفسي بحبال دايبة. ما تزعليش نفسك يا تسنيم، ان شاء الله ربنا يبعتلك سيد سيده ويكون بيحبك زي ما انت بتحبيه. وبالليل بعد ما خلصت تسنيم شغلها وكانت قاعدة في اوضتها، لقيت مامتها داخلة عليها. ازيك يا تسنيم، عملتي ايه النهاردة في الشغل؟ الحمد لله يا ماما بخير، انت اخبارك ايه انت واخواتي؟ كلنا بخير يا حبيبتي، انا بس جاية مش عايزة اشغلك عن المذاكرة، عايزة اقولك على حاجة وهمشي على طول. قولي يا ماما يا حبيبتي، خير في ايه؟ ام محمد جارتنا شافتك من يومين كده وجات النهارده، لقيتها بتقولي ان انت قد ايه كبيرة ومؤدبة ومحترمة يا بنتي، وعايزة تاخدك لابنها. يا ماما انت جاية تكلميني في ايه؟ ما انت عارفة الظروف اللي احنا فيها، وشغلي ودراستي اللي انا اصلا لسه ما خلصتهاش. يا حبيبتي ما انا قلت لها، قالت لي احنا مش مستعجلين، تخلصي دراستك وكمان هيستنوا لحد ما محمد اخوك يبقى كبير ويشتغل، ومش بعيد كمان محمد يبقى ياخده يشتغل معاه، واهو يساعدنا يا بنتي. بس انا يا ماما مش بفكر في الجواز دلوقتي. بصي، هو الولد محترم وكويس، وانا نفسي اشوفك عروسة وافرح بيك، بس مش هغصبك على حاجة، فكري وبقي ردي عليا يا تسنيم. هسيبك بقى علشان تشوفي اللي وراكي. استني يا ماما، انا موافقة، عين العقل يا حبيبتي، هي دي تسنيم بنتي العاقلة. بس يا ماما لحد ما اخلص الامتحانات ما تكلمنيش في الموضوع ده، ونبقى نشوف بقى الخطوبة والمقابلات وكل التفاصيل دي، بس خليني اركز في الامتحانات وبس. حاضر يا حبيبتي اللي تشوفيه. وافقتي ليه يا تسنيم وانتي اصلا ما بتحبهوش؟ وهيفيد بايه يعني يا فريدة، بحبه ولا ما بحبوش؟ ما انا حبيت، اخدت ايه؟ خلاص، اخد اللي ما حبيتهوش، يمكن يبقى كويس معايا. انا مش مقتنعة باللي انتي بتقوليه ده، لا مش مقتنعة. يعني بدل ما تقوليلي مبروك، هي دي فرحتك ليا؟ صدقيني يا تسنيم فرحانة لك، بس علشان انا عارفة ان انتي بتعملي كده علشان تنسبيه باشمهندس مهاب وبس، مش علشانك. بس على العموم يا ستي مبروك، وربنا يكتب لك اللي فيه الخير، ولو في خير ليكي تتم، ولو شر ليكي يبعدوا عنك. يا رب يا فريدة يا رب. وفضل الوضع ده زي ما هو، تسنيم الصبح في شغلها وبالليل بتذاكر، لحد ما خلاص دخلت الامتحانات وكانت قربت تخلص وهتتمم خطوبتها، وكانوا في اجتماع مع مهاب. كده تمام، كل واحد عرف ايه وظيفته الفترة اللي جاية. عرفنا يا باشمهندس. هو هتسمح لي بس اقول حاجة كده بره الموضوع الشغل يعني؟ طبعا يا فريدة، اتفضلي قولي. هو خبر كده يعني لعضو مهم جدا معانا في الشركة يا باشمهندس، هي مكسوفة تقوله فأنا هشيل عنها الحرج. تسنيم إن شاء الله بعد ما تخلص الامتحانات هتبقى مخطوبة وهتكون خطوبتها، وهتستنانا كلنا نروح معاها ونكون واقفين جنبها. ايه؟ خطوبتك؟ بجد يا تسنيم انت هتتخطبي؟ ايوه يا باشمهندس، وحضرتك هتكون اول المدعوين، عقبال بقى ما تعزمنا كده على فرحك يا باشمهندس. فرحي؟ لا، ما انا فسخت خطوبتي. ايه ده، ليه كده يا باشمهندس؟ ما حصلش نصيب يا فريدة، يلا يا ريت كل واحد على شغله. ايه يا فريدة اللي انت عملتيه ده؟ خطوبة ايه اللي انت بتقولي عليها دي؟ وانت كمان عارفة ان احنا اصلا لسه محددناش حاجة، بتعزمي الناس على ايه؟ أيوة أنا عارفة، لكني عملت كده علشان حاجة معينة في دماغي، وفعلا طلعت صح. حاجة
حاجة إيه؟ هتعرفي بعدين. أهو يا ستي بينادوا عليكِ في الميكروفون، روحي شوفي الباشمهندس عايز إيه. ماشي يا فريدة، بس لسه كلامنا مخلصش. أيوة يا باشمهندس، خير؟ تسنيم، هو انتي بتحبي خطيبك؟ إيه؟ مش فاهمة يا باشمهندس، إيه علاقة السؤال ده بشغلنا؟ هو ملهوش أي علاقة يا تسنيم في الحقيقة، لكن هو ليه علاقة بيا أنا، فممكن تجاوبي؟ بتحبي خطيبك؟ مش لازم نكون بنحب بعض، لكن لحد ما متفاهمين. طب يا تسنيم، هو أنا ينفع أقابلك برا؟ يعني تقبلي عزومتي على الغدا دلوقتي؟ دلوقتي؟ ليه، هو في حاجة؟ لما نتغدى هتفهمي كل حاجة يا تسنيم. أنا عارف إن انتي ممكن تكوني مستغربة قعدتنا دي، لكن تعرف ليه يا تسنيم أنا ليه فسخت خطوبتي؟ ليه يا باشمهندس؟ عشان ما حسيتش بوجودي معاها، وانا معاها كأني جسد بس، وكمان هي اصلا كانت جوازة مصلحة مش اكتر، وحتى ما قدرتش ان انا استحمل، وزي ما يقولوا اعصر على نفسي ليمونة علشان بس اتجوزها من اجل المصلحة، علشان ما حبيتهاش يا تسنيم. ربنا يبعت لك اللي تحبها يا باشمهندس، بس انا مش فاهمة انت بتقولي كده ليه يعني. بقولك كده ليه؟ بقولك كده يا تسنيم، مش عارف هتقبلي كلامي ولا لأ، بس بقولهولك علشان كل مرة وانا مع خطيبتي كنت بتمنى ان انت اللي تبقي بدلها، معرفش امتى وازاي وفين، لكن نفسي كان كل لحظة بكون معاها تكوني انت اللي معايا. حتى لما جيتي تقوليلي ان انت عايزة تاخدي اجازة كنت رافض الفكرة، ما كنتش مستوعب يعني ايه ما اشوفكيش معانا في الشركة. من وقتها بس عرفت ان انا بحبك يا تسنيم، وعايزة اكمل حياتي معاكي. ايه؟ حضرتك بتحبني انا؟ ايوه يا تسنيم، بحبك، واتمنى ان انت توافقي ان انت تكوني شريكة عمري اللي جاي، واكون معاكي دايما، وتكوني دايما سند وظهر ليا. تقبلي تتجوزيني يا تسنيم؟ طب هو حضرتك قبل ما تقول كده انت عارف ظروفي؟ ايوه يا تسنيم، عارف ظروفك كلها، وعارف حكايتك من الأول، وما تخافيش لو وافقتي عليا اخواتك هم هيكونوا اخواتي، وانتي هتكوني في عينيا، ومامتك فوق راسي يا تسنيم. بس وافقي ان انتي تجوزيني بس، وهنكون عيلة وسند لبعض، ووعدك اني هكون ظهري ليكي، وهكون واقف معاكي في كل حاجة، وعمري ما اخذلك ابدا يا تسنيم. انا موافقة. وفي اللحظة دي رجعت تسنيم الحقيقية لحياتها. بجد انا اتبسطت قوي من القصة بتاعت النهاردة اللي انا عشتها، قد ايه ربنا ممكن يعوضنا بناس فعلا تكون تعويض. يلا انا مستعدة لقصتي اللي جاية، ولحد هنا بتخلص قصتنا. قولولي لو انتم كنتم مكان تسنيم، هتكملوا في القصة دي ولا تختاروا تعيشوا قصة تانية وحكاية تانية؟ واستنوا حكايات تانية هتعيشها تسنيم، وهنعيشها معاها، منها حكايات حقيقية وحكايات واقعية من حياتنا، وهنشوف الحكم ونتعلم. وما تنسوش لو القصة عجبتكم تشتركوا في القناة، وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس علشان توصلكم كل الحكايات الجديدة اللي جاية أول لما تنزل، ونعرف مع بعض يا ترى تسنيم هتختار أهني حكاية تعيشها في الآخر. واستنوني في الحكاية اللي جاية من حكايات مريان. باي.